السلام عليكم. اليوم فيديو جديد غادي نهضر لكم فيه على المكملات الغذائية اللي انا متعوده انني نشربهم ووليت ديما، يعني كنعاود غير كيساليو ليا كنعاود ناخذهم. donc باش نشرح لكم un petit peu بلا ما نطول عليكم في الفيديو، انا يعني دائما دائما كندير des cures ديال les compléments alimentaires، دائما كنجرب des compléments alimentaires جداد. alors بغيت vraiment البنات، je tiens vraiment انني نقول لكم ان لا كانت عندكم شي carence من شي حاجه، les compléments alimentaires ما غادي يفيدوكم في والو، يعني ما غيزيدوكم ما غادي ينقصوكم. خاصكم ضروري تمشيو عند ديروا analyses. يعني الا حسيتي براسك vraiment ماشي نتيا هي هذيك، ماشي كيف ما انت متعوده، ضروري تمشي ديري des analyses ديال الدم وهما غيعطوك يعني في les résultats غادي يقولوا لك شنو ناقصك، شنو ال carence او النقص اللي عندك باش تقدري انت تعوضيه بهاد les compléments alimentaires. راهم غير كيف كنقولوا حنا خضرة فوق من طعام. الا انت عندك نقص حاد مثلا في شي فيتامين ولا في شي مادة في الجسم ديالك، ال complément alimentaire راه ما غيدير لك والو، غادي غير تخسري فيه vraiment فلوسك. donc هذه هي النصيحة اللي نقدر نعطيها لكم pour commencer، باش ما يعني تبقاو تخسروا في الفلوس هكاك inutilement. donc البنات، غادي نهضر لكم على المكملات الغذائية اللي كيليقوا للصحه، كيليقوا لل système nerveux، كيليقوا للشعر، كيليقوا la peau، الضفيرات. donc voilà، on va voir tout ça. انا ننصحكم دائما دائما ديروا خذوا هكا مكملات غذائية في وقت البرد، لحقاش في وقت البرد كيجيني ان المناعة كتكون هابطة شوية عندنا، كنمرضوا facilement، كيكونوا les virus غير كيدوروا. les compléments alimentaires يعني كيعاونوا على المناعة ديالك، يقويوها. اول وحده غادي نبداو بها هي la levure de bière. donc هذا انا كناخذو على حساب الشعر وعلى حساب الضفار. ما عرفتش شنو سميتها بالعربيه، يعني ما الخميره، هي ديال الخميره. levure de bière كتعني الترجمة ديالها هي الخميره. je sais pas du tout، الا كنتو نتوما عارفين كتبوها لي في ال commentaire. mais en tout cas la levure de bière دائما كنشريها وكنعاودها. كيحافظ على المناعه، كيمنع التساقط ديال الشعر، بحال يعني كيقوي لك الشعر ديالك، كيحافظ لك على البشرة و على الضفار aussi. اللي عندها كضفيراتها mous، يعني دغيا كيتهرسوا، دغيا fragiles، يعني دغيا كيتلواو ليها وكيتناو، فهذا راه vraiment زوين بزاف. normalement هو راه فيه le zinc وفيه des vitamines. دابا غادي ندوزو المغنيسيوم. انا كنشرب ال magnésium marin. le magnésium البنات vraiment c'est très très important، c'est très important. خاصكم العام كامل يعني normalement تشربوه، لحقاش هو كينقص من التعب، كيعطيك واحد الطاقه، كيصحح العظام والضراس. والبنات اللي كيديروا le sport vraiment راه زوين بزاف، لانه كيجدد لك الخلايا، les cellules. donc ce qui fait ان les muscles ديالك يعني كتعاونيهم بهاد ال magnésium. donc البنات voilà، لا حسيتي براسك هكا كتكوني ديما عيانه، ديما سخفانه، ديما ما عندكش الطاقه، المغنيسيوم راه زوين بزاف. وغادي ندوزو دابا l'oméga 3. alors انايا صراحة اول مرة غادي نشرب l'oméga 3. جربت هذا، خديته ديال اكسيون، ما كانش عندي الوقت انني نكومونديه من انترنت، donc كنت زربانه ما عرفتش علاش وخديت هذا من اكسيون. يعني le prix ديالو ناقص et en même temps عنده des bons avis، donc قلت علاش لا نجربو. donc فيه 300 capsules، كتشربي جوج حتى ثلاثة في النهار. راه زوين بزاف، vraiment زوين، ولو تعرفوا الفائدة اللي فيه راه ما يخطاكمش، لحقاش كيدير لك بحال la prévention على les maladies بحال القلب، الامراض اللي متعلقين بالقلب، الكوليسترول، les artères. عنده vraiment البنات منافع كثيرة على الصحة ديال الانسان. مزيان aussi حيتاش هو كيجدد الخلايا، donc مزيان للشعر ومزيان حتى للجلد ديال الانسان. غادي ندوزو le collagène. نشرح لكم un petit peu على الكولاجين. الكولاجين البنات راه عندنا كاملين، وما حدنا كنزيدو في العمر وهو كينقص. هو اللي كيعطيك هذيك النضارة في الوجه وكيعطيك واحد l'élasticité la peau وكيخلي يعني وجهك مجبد. ما حد يعني كنزيدو في العمر وهو كينقص، et donc ce qui fait ان وجهك كيولي يبان يعني كيتكمش، كيبدا يطيح، كتولي النضارة كتنقص منه، كيولي terne. يعني le collagène زوين. انك تشربيه باش يعني تعاوني البشرة ديالك انها تنتج ال collagène، et donc غادي يعطيك واحد la fermeté ديال la peau وتولي تبان هكا صغيرة ومجبده. الكولاجين البنات، اللي بغيتو تاخذوه خذوه en poudre. انا كنت déjà خديتو en poudre وخديتو déjà plusieurs fois en gélule. ما كنقدرش عليه البودغ، ما كنقدرش عليه vraiment، حيت خاصك تخلطيها هكا في الماء وتشربيها، ومذاقو مذاق ما زوينش. يعني حتى في التخلاط صعيب انك تخلطيه، لحقاش كيجي بحال الجيلاتين وكيتجمع. المهم انا je me suis pas، ما عجبنيش في en poudre. Du coup رجعت قلت والله ما العمى ولا العمش، قلت والله ما العمش ولا العمى، ما تديوش عليا. Donc قلت vraiment علاش لا، vas-y نشربو معليش، même si j'arrive pas نشربو en poudre، ناخدو هكا en gélule. دابا غندوزو لل vitamine D. ال vitamine D البنات، اش غنقول لكم؟ احسن فيتامين ممكن تاخديه وهو ال vitamine D. زوين بزاف بزاف بزاف. المهم عنده هواية الاغلبية عنده منافع صحيه، لحقاش كيعطيك vraiment واحد المناعة زوينة على المرض، على داكشي كامل. يعني راه زوين بزاف. Je pense واقيلا، si je me trompe pas، كيعطيوه les femmes enceintes، la grossesse ديالهم كيعطيه ليهم، لحقاش مزيان العظام، مزيان العظام ديال le bébé اللي كيكون يعني مازال كيتكون في الكرش ديال الام. زوين بزاف على حساب ال système immunitaire ديالنا، على حساب المناعه. كيعاون vraiment على يعني الصحة ديال العظام، كيعاون على la qualité ديال le muscle حتى هي. Donc voilà البنات، il est top vraiment à avoir. ودابا غندوزو للزنك. حتى هو البنات عنده un rôle très important على قبل le système immunitaire، donc كيعطي المناعة وكيعاون aussi على le métabolisme ديال الخلايا يكونوا حتى هما في صحة جيده. Le zinc البنات كيقدروا يشربوه حتى الدراري الصغار، يعني اللي عندكم des enfants تقدروا تعطيه ليهم، يعني كيعاون انهم ما يمرضوش facilement et cetera. C'est la spiruline. Alors ما عرفتش سميتها بالعربية البنات، غادي نكتبها لكم السمية ديالها. La spiruline فيها la vitamine C، donc la vitamine C زوينة للبشره، راكم عارفين كتعطي واحد l'éclat لل peau وزوينه حتى للصحه. وفيها aussi le fer، donc البنات اللي عندها شوية ماشي عندها يعني ناقصه بزاف من الحديد، mais عندها شوية يعني نقص في الحديد ولا كتحس براسها un peu هكا fatiguée et tout، ما عليكم ب la spiruline. اللي باغا تحمل et cetera كيعاودوا عليها انها زوينة بزاف بالنسبة للبنات هكا اللي باغيين يحملوا. Et pour finir عندنا donc Effluvium. انا déjà وريتو في واحد الفيديو ديال خاص غير بالشعر. Effluvium البنات راه خطير بزاف بزاف على قبل الشعر، لحقاش كيعطيك vraiment une croissance et une vitalité على حساب هكا la pousse ديال les cheveux. Donc البنات اللي كتقلب على ان شعرها يعني كيطيح ليها، المهم ما كيطيحش بزاف، يعني غير ما عندهاش شي مشكل hormonal، حسيتي براسك vraiment راه شعرك شوية هكا بدا كيطيح وبغيتي تقوية وبغيتي surtout انه يطول لك بالزربه، Effluvium راه خطير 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 vraiment على حساب la pousse ديال les cheveux. وماشي انا اللي كنقولها، vraiment شوفوا، قراو عليه، دخلوا الانترنت وشوفوا les avis ديالو. عنده حتى في تيك توك، ممكن تكتبوا السمية ديالو في تيك توك، غيطلعوا لكم بزاف ديال البنات اللي مجربينه ودايرين le avant après. كيطول vraiment، تيطول الشعر. Oui، نسيت، كنت غنسى. Effluvium البنات انا كنت حبستو لحقاش نوض ليا الحبوب، donc عنده des effets secondaires. كاين البنات اللي كيغلظهم وكاين البنات اللي كينوض ليهم شوية الحبوب. Donc غادي نعطيه une deuxième chance vraiment باش نشوف un peu pour mieux l'analyser en fait sur moi. Donc voilà البنات، هادو هما les compléments alimentaires اللي انا كنشرب. Bien sûr نتوما خاصكم تشوفوا على حساب يعني شنو خاصكم، شنو ناقصكم، باش كتحسوا براسكم، يعني واش كتحسوا براسكم عيان. يعني الا نقدر ننصح شي بنت انها تبدا المكملات الغذائيه، ف vraiment غادي تبداي بال vitamine D، بالاوميغا 3 والمغنيسيوم. هاد الثلاثة هادو. يعني الصحة ديالك، خلينا من الشعار وداك الشيء. Vraiment هاد الثلاثة هادو كاع البنات والرجال كلشي يعني يشربوه، لحقاش راه vraiment راه زوين بزاف للصحه. وبالنسبة للبنات اللي باغيين على حساب الشعر، vous avez Effluvium ولا levure de bière اللي كتكون رخيصة يعني على Effluvium. Donc voilà، عندكم البنات شي سؤال خليو لي في التعاليق وغادي نجاوبكم ان شاء الله. و voilà، تهلاو في راسكم، نشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله. Je vous fais un grand grand bisou. Mouah.